على شاطئ في جزيرة بالي الأندونيسية، أطلق نشطاء مدافعون عن البيئة نحو 80 من صغار السلاحف البحرية في المياه، مع سعيهم للتصدي للصيد الجائر في الحياة البرية في المنطقة. وكان قتل السلاحف سواء لتناولها أو لبيع جلودها ذات يوم عملا شائعا بين الصيادين في القرية الواقعة بمحاذاة شاطئ تيجال بيسار، لكن حملات زيادة الوعي والحملة القانونية أسهمت في انخفاض الصيد الجائر والاستهلاك والإتجار في السلاحف. وقام أطفال بإطلاق صغار السلاحف في المياه، واعتنى صيادون محليون ببيض السلاحف في أعشاشها في الرمال قبل أن يفقس البيض.